شباك مكسر، تكرم تواليتات صحيات كلها مكسرات. اليوم ننطلق على بركة الله هذا المشروع. يجب أن نكون كذلك واضحين أن هذا المشروع سوف يشمل جميع محافظات العراق، 1000 مدرسة. راح تنبني من مادة السندويش بانل اللي هي يعني رفضت حتى صحيا وبها خطورة عالية لأنه سريعة الاشتعال بالحرارة.